ما تقوليش مازالكم ديروا دورات في les verrines. اليوم جبت لكم الوصفة لمناسباتكم ولا لمشاريعكم. تبعوا معايا. اول حاجة نرحي البسكوي مع الزبدة اللي كنت ذوبتها حتى نلحق لهذا القوام، يكون شوية مرمل باش يتبلاكا لكم مليح. ثاني حاجة نحط 500 مليلتر حليب يسخن، ومن جهة نحط زوج حبات بيض بدرجة حرارة الغرفه، 150 غرام سكر و sachet sucre vanillé و55 غرام مايزينا. نخلط مليح ونزيد هذاك الحليب سخون بالتدريج ونحرك مليح باش البيض هذاك ما يطيبش. مور ما نكمل نعاود نرجعهم للكاسرونه ونخلط مليح حتى يعقد. نحط عليهم papier film en contact وندخلهم في الفريجيدير حتى يبردوا. من جهة واحدة اخرى نطلع la crème fraîche liquide 35% matière grasse ونطلعها بهذه الطريقة حتى تلحق هذا القوام. من جهة واحدة اخرى مور ما بردت la crème نطلعها شوية ونخلطهم بهذه الطريقة. هذه la crème de base، ومن بعد تقدروا تزيدوا لهم les toppings. هنا pour ال montage ديال بلاكيو الطبقة الاولى هذاك البسكوي وبوشيو la crème تاعكم، تقدروا تخلوها بيضة ولا تخلطوا لها شيكولا، ولا خلطوا لها شيكولا لداخل ولا اي نوع من ال toppings. نقصوا السكر باش تجيكم الحلاوة موزونه. انا بالنسبة ليا درت 3 goûts، كيندر بوينو تاع مرجان والمرجان وال pistache. جربوها وبعثوا لي تطبيقاتكم وما تنساوش ديروا abonner.